مرحبا بك يا شباب. انا دلوقتي كفر الشيخ عندنا. انا سالت الشباب على الانستجرام دلوقتي ان يسالوا الاسئله اللي هم عايزينها وانا هجاوبهم وانا بعمل كده ان شاء الله. وان شاء الله لو ما عرفتش هجاوب على كل الاسئله. هجاوب وانا بعمل كارديو، هجاوبكم بعد الكارديو باذن الله. اول سؤال: اخد ايه بعد التمرين مباشره؟ شيك كارب ولا شيك بروتين؟ في العاده باخد البروتين مع جلوتامين وبي سي ايه، تمام. وبعد شويه باخد الكارب ايه مع كرياتين، عشان الكرياتين مع الكارب بيمتص ايه اسرع. ده لو في حاله انت عاوز تزود السعرات بتاعتك وعاوز تدخل كارب سريع الكلام ده. اما انت لو بتنشف والكارب بتاعك محسوب فانا عن نفسي ما بدخلش كارب سريع بعد التمرين لو انا في فتره التنشيف. في سؤال هنا بيقول ازاي اجهز بطوله لوحدي؟ انا عن نفسي ساعه ما كنت بجهز لوحدي من غير اي مدرب، كان ببص على نفسي باخد صور، وكان والدي معايا هو اللي عينه كمان معايا، عشان مثلا لو انا مش شايف نفسي كويس والدي كان هو بيحكم لي. انت ممكن تخلي حد من اصحابك وتثق فيه او حد فاهم في المجال تثق فيه يبص عليك كل شويه ويبدا يقول لك نقط ضعفك واذا كنت ناشف ولا مش ناشف، تمام. دي حاجه. تاني شيء، هتبدا مثلا لو انت فاهم في التغذيه هتبدا مثلا تقلل الكارب شويه. لو حاسس نفسك البروتين بتاعك مثلا بيبقى مجرد يبقى ثابت، طبعا تدخل فات او لحمه فيها فات، اذا كان لحمه او سلمون او صفار بيض على حسب درجه نشافتك، تمام. الكارب بتلعب فيه على حسب درجه نشافتك، اذا كنت هتقلل، اذا كنت هتزود. على لو انت حاسس نفسك في فلات وعضلاتك واقعه هتبدا تزود كارب شويه. طبعا الكارديو مهم جدا. بتبدا مثلا بنص ساعه في اليوم، ممكن تحتاج لساعه في اليوم، ممكن تقسمها نص ساعه الصبح ونص ساعه بالليل او بعد التمرين لو انت ما عندكش وقت. وكل ده برد فعل جسمك هو اللي بيحكم اذا كنت هتزود كارديو او هتقلل كارديو، اذا كنت هتزود كارب لو انت جسمك فلات، او هتقلل كارب لو درجه النشافه بتاعتك مش 100% والوقت قرب. هتدخل فات لو انت حسيت ان نفسك فلات شويه بس جسمك لسه في مش حابب مثلا تدخل كارب عشان الانسولين وما يرتفعش وتزود دهون. كل ده ردود جسمك هي اللي بتقول انت هتدخل ايه. طبعا قصه المدرب ان هو بيبقى عنده الخبره دي كلها. لما انت بتبعت له صور بيقدر مثلا ان هو يسهل عليك الطريق اللي انت مثلا هتاخد فتره عشان تعمله. المدرب بيقدر يساعدك في شهور اللي انت تعمله بسرعه. هي دي القصه كلها، ان هو عنده الخبره ان هو يوصلك لهدفك بسرعه. انت جاهز مع حالك وخش مثلا بطوله مع نفسك عشان تقدر تقارن نفسك بين اللعيبه. انا مستواي عاوز ايه، عاوز اكبر اكتر، عاوز انشف اكتر. وحاول مع نفسك وتشوف يعني عشان تقدر تقارن مع الناس. ما انت مش هتعرف تقارن نفسك عاوز تنشف اكتر او عاوز تكبر اكتر الا لما تحط في مقارنه بين اللعيبه. السؤال اللي بعد كده: العب قد ايه كارديو في اليوم؟ نسبة البروتين تكون كام في المية من احتياجاتي اليومية؟ وعاوز ادخل بطولة. عن نفسي بفضل 2 جرام ونص ل 2 جرام بروتين في اليوم لكل كيلو في جسمك. وممكن يزيد البروتين في فترة النشافة على حسب مثلا الكارب بتاعك. مثلا لو قللت كارب ممكن ترفع شوية في البروتين او في الفات. الكارديو مثلا بتبدأ بنص ساعة وممكن تزيد الكارديو بتاعك على حسب درجة النشاف بتاعت جسمك. ولو انت عاوز تنشف اكتر ممكن تزيد الكارديو عشان هيساعد ان يحرق سعرات اكتر بكتير. البيتابوليزم عندك هتعلى. السؤال اللي بعد كده: كارب سايكل افضل ولا اللو كارب؟ ما ينفعش تعمل لو كارب فترة طويلة. انا بفضل كارب سايكل. ممكن مثلا كل 3-4 ايام ترفع الكارب بتاعك يوم
وممكن على حسب قوة البامب عندك. لو انت عندك بامب كويس ممكن المدة تزيد، بدل 4 ايام 5 ايام 6 ايام. كل واحد من جسمه يختلف. ممكن واحد يعمل، بس انا عن نفسي بفضل الكارب سايكل. لو انت مثلا بعد يومين 3 ايام حسيت ان البامب عندك اخف، الطاقة مفيش طاقة انك تتمرن خالص، ممكن ترفع الكارب بتاعك يوم وترجع تاني لو كارب. في ناس، انا عن نفسي مثلا ممكن اعمل لو كارب 5-6 ايام وممكن الموضوع يزيد مع كارديو. مثلا لو بعمل كارديو ساعة في اليوم غير ان انا بعمل ساعتين في اليوم، فممكن احتاج الكارب يترفع معايا مدة في اقرب وقت. بس كده خلصت كارديو. هعمل وجبة الفطار بتاعتي. صراحة أنا مش ماشي على جدول منتظم الأيام ديت، بس بحاول قدر الإمكان إن أنا مثلا في الفترة اللي أنا مثلا باكل فيها لوحدي أو بفطر لوحدي أو لوحدي مثلا مش مع العيلة، بكون مثلا وجبات على قد ما أقدر تكون صحية، عشان وقت ما آكل مع العيلة تكون مثلا ما خربطتش كتير، فأكون ما زودتش في السعرات زيادة عن اللازم. فبحاول مثلا الفطار يكون صحي، الوجبة التانية ممكن صحية، ممكن أتعشى مع العيلة. بحاول أظبط يومي. شفت الميزان بتاع الصغير ده؟ بس كويس عشان السفر. دلوقتي أنا عامل شوفان. دول 80 جرام شوفان، يعني حوالي عن مثلا تقريبا 50 جرام كرب. بستخدم مع السكر الدايت، ممكن احط كيسين 3 على حسب الطعم. في ناس تانية ممكن البيتا بليزما عندهم عالية كتير، ممكن يحط مع عسل. في ناس كتير بتحط مع عسل، وممكن نحط فواكه معاه. حاولت اجيب الزيت البخاخ، زيت الدايت، بس للاسف ما لقيتوش موجود عندنا. بس لقيت زيت الزيتون. كريس علمني، يعني علمني الفكره ديت ان انا مثلا ممكن استخدم نقطه زيت زيتون. تمام. امسك منديل وامسح بيه، امسح بالطاسه كده. في نفس الوقت انا خليت الطاسه عازله، ما البيض مش هيلزق فيها، وفي نفس الوقت المنديل شرب الزيت الزياده، فهيبقى طبعا كده ما دخلتش. طبعا الفات والزيوت فيها نسبه سعرات عاليه قوي، فلو ما خدتش بالك هتلاقي نفسك بتدخل سعرات كتير من غير ما تحس. انا في العاده مثلا ممكن اكل مثلا 5 بيضات كاملين 6 بيضات كاملين. بس انا دلوقتي عشان مقلل البروتين بتاعي فهاكل 3 بس. وده فطاري. يمي يمي يمي. هتاكل بابا، اكل بابا، اكل بابا شوفان. انت بتاكليني فاضي يا بابا؟ فين الشوفان؟ كل يا حبيبي ماشي على قد عقلها. حبيبي بابا، انت حبيبي كل شوفان، يلا كل، يلا كل. انت عامله دايت مع بابا؟ انت عامله دايت مع بابا؟ كل، يلا. بصوا يا شباب، في سؤال تاني بيقول: هل من الممكن حد يقدر يوفق بين الدراسة وبين التمرين، وخصوصا انه هو في ثانوي عام؟ لو دي اخر سنة ليك في الثانوي، يفضل التركيز 100%، يعني التركيز اكتر على دراستك، عشان السنة دي هي اللي هتحدد مستقبلك. حابب تتمرن، ممكن تكون مثلا خليك صحي، بس الاهم هي دراستك.
عشان السنه ديت هي اللي هتحدد مستقبلك فين. الجيم والتمارين هيقدر يتعوض، بس السنه دي لو ما جبتش مركز كويس ومجموع كويس يعني مستقبلك كله هيضيع. فانت خلي تركيزك الاكبر للدراسه، وحابب تتمرن عشان برضك جسمك ما يبصي. ممكن تحافظ في اكلك، ممكن تنزل الجيم 3 مرات في الاسبوع، عشان 3 مرات في الاسبوع ساعه بس مش هي اللي هتدمر مستقبلك. انت ممكن تقعد قدام التلفزيون او تقعد قدام التليفون اكتر من ساعتين 3، بس انزل الجيم عشان تفضل محافظ على صحتك ومحافظ على شكلك. خليك صحي في الاكل، وانزل الجيم 3 مرات في الاسبوع. مش مهم تلعب بطولات السنه دي، ركز في مستقبلك، ركز في دراستك، وانزل مثلا العب مثلا يوم صدر مع كتف مع بايسبس، واليوم التاني العب ظهر مع كتف خلفي مع تراي، واليوم التالت العب رجلين. وخليك اكلك صحي، بس الاهم دلوقتي هو التركيز في مستقبلك اللي هي الدراسه. السؤال اللي بعد كده، عندي 16 سنه وعاوز ابدا بطولات، فابتدي ولا استنى شويه؟ انا ابتديت تمرين وانا عندي 16 سنه. العب بنفسك دلوقتي لغايه لما تحسن من مستواك وتحسن ان جسمك يستحق يلعب بطولات. ابدا ببطولات صغيره، ابدا بطولات محافظه، ابدا بطولات اللي انت تشوف نفسك على الستيج وتقارن نفسك بالناس، وبعد شويه اطلع شويه بشويه. انا بدات مثلا كان حلمي ان انا اخد بطوله محافظه، وطلعت، وبعد كده لعبت محافظه وجه بحري، ولعبت بطوله الجمهوريه. كل واحد ابدا شويه شويه. مرحبا يا شباب، دي الوجبة التانية بتاعتي. أنا في العادة في الأوف سيزون، سوري، في وقت التجهيز باكل مثلا 6 وجبات 7 وجبات، بس في الوقت الحالي ممكن آكل 2 أو 3 في اليوم بس، عشان طبعا مش مضطر إن آكل سعرات كتير أو وجبات كتير. وفي نفس الوقت بحاول مثلا يكون الأكل بتاعي من ضمن مثلا اللي أنا متعود عليه. يعني عندي له أكلة ديت رز وبطاطس مع لحمة، دي أكلة فلسطينية اسمها مقلوبة. بس طبعا مش هينفع أكون مستخدمها في الدايت، عشان عليها شوية زيت شوية. بس في نفس الوقت يعني اللي زيادة فيها شوية الزيت اللي عليها، في نفس الوقت الحجم اللي أنا مثلا متعود عليه في وجبتي، عشان في نفس الوقت الحجم الأمعاء عندي ما يزيدش على حجم الوجبة الكبير، وفي نفس الوقت أكون مثلا قريب من الوجبات اللي متعود عليها، عشان مثلا بعد ما ارجع للدايت ما اكونش بعيد كتير. خلاص خلصنا غدا، جوات السناكات بتاعتي. باكل عنب، اتفرج على فيلم. عن نفسي مثلا عشان السعرات تكون معقولة وما تكونش اوفر قوي، فانا ممكن اخد السناكات بتاعتي بدل ما ادخل شوكولاتات وحلويات وبسبوسه والكلام ده كله، فممكن ادخل السناكات بتاعتي على مدار اليوم. ممكن ادخلها فاكهه، عنب، برتقال، تفاح، موز، عشان برضو يعني مفيش حاجه ورايا طول اليوم. قعدت طول اليوم انت خايف تتفرج على التلفزيون، بس طبعا بعمل كارديو بس. فجوقت السناك بتاعي اقضيها شويه.